أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ذلك الكتاب ذلك الكتاب ذلك الكتاب لا ريب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه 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 هدى للمتقين هدى للمتقين هدى للمتقين هدى للمتقين للمتقين هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين